عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون. السلام عليكم. आज मुस्तक़बिल की आयत नंबर 26 से सबक शुरू करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फलम्मा रअौहा क़ालू इन्ना लज़ाल्लून। फलम्मा रअौहा क़ालू इन्ना लज़ाल्लून बल नहनु महरूमून बल नहनु महरूमून। قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون إنا إلى ربنا راغبون كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم أفنجعل المسلمين كالمجرمين ما لكم كيف تحكمون अब आपने सिर्फ सुनना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फलम्मा रअौहा क़ालू
بل نحن محرومون قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم أفنجعل المسلمين كالمجرمين ما لكم كيف تحكمون